السلام المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ جمعه مباركة علينا وعليكم، على جميع المسلمين يا ربي. اليوم غنوجد معكم كسكسو باللحم ديال الراس ديال العيد. وسمحوا لي على الفيديو الاول ما تصورش ليا، صورته ما تصورش ليا، يعني باغا نوريكم الطريقة والمقادير ديال العطريه، ولكن ما عليناش. المهم انا غنقول لكم المقادير. خديت اللحم ديال الراس، درت شوية زيت العود، زيت المائده، الملحة، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، ومرقتي واحد شوية، واحد كاس ديال الماء، وخليته كيتشحر. المهم كيتشحر مزيان، زدت عليه بصله متوسطه مقطعه شرائح ومطيشه. درت انا جوج مطيشات، كسكسو هكايا ديال اللحم ديال الراس وهذا كيبغي مطيشه. صافي خليته يتشحر شوية ومرقت وسديت عليه وزدت الكرنب. الكرنب انا تنديرو في الاول باش يطيب مزيان. صافي وسديت عليه. المهم الخضرة اللي كندير في الكسكسو، عندي هنايا الخضرة كاملة، عندي قرعه، courgette خضراء، خيزو، اللفت والربيع وفلفله، فلفله حارة. وإلا كان الحمص زيدو، كيجي زوين مع اللحم ديال الراس. انايا ما عنديش، ما درتوش. هنايا عندي السميده، سميده غليظة روستها بيدي، ماشي كسكسو ديال الزنقة، غادي روستها بيدي. هذه التفويره الاولى ندير ليها الملحة والماء، نشربو مزيان. بسم الله. نشربو مزيان ونخليوه يشرب. عارفه كلشي تيعرف يدير كسكسو. انا كنهضر مع المبتدئات، البنات باقيين يلاه كيتعلموا مزيان. صافي هنايا شربته مزيان، غنخليه يشرب، نخليه يشرب مزيان وغندير له التصويره الثانية. وبغيتكم المشاهدين تعاونوا معايا، لا جداد لا القدم ولا الجداد، بغيتكم تعاونوا معايا الله يجازيكم بخير. الفيديو تاع عندي والو، ما عنديش مشاهده زعما كثير، عندي مشاهده ضعيفة، وبغيتكم تعاونوا معايا الله يجازيكم بخير، تعاونوا مع اختكم. ودابا غندير الخضيره ديالي. البنات انا كندير حتى هاد البطاطا الحلوة كتجي زوينة، كتعجبني في كسكسو. ندير واحد شوية السمن، ما درتوش في الاول، نديرو هكايا من الفوق. ودابا غنزيد شوية الملحة، ضروري هنايا كنديرو الملحة من الفوق. نزيد شوية العطريه كاملة، شوية البزار، وغنزيد الماء. صافي وغنسد عليه. هذه التفويره الثانية. دابا راه الكسكسو ديالنا وجد. غندير شوية السمن، ودابا غنسقي الكسكسو. صراحة جا غزال زوين. يا بسم الله. ما شاء الله جا غزال. اللي كتوحم تسمح لينا حقا في الجنة. ايوا هذا هو الكسكسو اللي وجدت معكم، كنتمنى يعجبكم وتفرجوا في الفيديو حتى الاخر وتعاونوا معنا. ايوا ها القصريه كيفاش جاتكم القصريه؟ راه الشكل والمذاق راه بجوج زوينين. يلا تبارك الله عليكم وجمعه مباركة.